لازم نخلي في حسباننا برضو ان مش دول بس يا جماعة العشر اسباب اللي مخليين اهمية للغة الانجليزية، وان احنا بنحرص ان احنا نذاكر انجليزي او نعرف انجليزي، والعالم كله بيحاول يتعلم اللغة ديت. قصدي طبعا الناس اللي هم مش لغتهم الاساسية انجليزي. طيب زي ايه مثلا؟ لو انت مخلص جامعة وعايز تقدم لماجستير او دكتوراه، لازم يبقى مستواك في اللغة الانجليزية مستوى عالي جدا، او يمكنك من انك انت تعمل عمليات البحث والكلام دوت. انا بتكلم على الناس اللي هم بيدرسوا اساسا باللغة العربية مثلا، مش باللغة الانجليزية، فدول ممكن يلاقوا صعوبة في تعلم اللغة الانجليزية علشان يقدروا يكملوا الدراسات بتاعتهم. لو انت مثلا حابب انك انت تكمل دراسات بره مثلا، فبيطلبوا منك بعض البلاد بتطلب تويفل، وبعض البلاد بتطلب ايلتس، حسب طبيعة البلد اللي انت عايز تروحها. طبعا عشان انت تجتاز الامتحانات ديت لازم بتحصل على نقاط محددة بتحددها البلد اللي انت عايز تروحها، بحيث انك انت ما تجيبش اقل من النقاط دي. لو لا قدر الله انت ما حصلتش على الدرجات دي او النقاط دي، فخلاص ما بتتقبلش في البلد دي. لو انت حصلت على النقاط دي، طبعا كل ما بتحصل على نقاط اعلى كل ما الفرصة قدامك اكبر في انك تروح عدد اكبر من البلاد الاجنبية اللي انت عايز تدرس فيها. ولو دورنا على اسباب تانية هنلاقي اسباب لا حصر لها. اذا اللغة الانجليزية فعلا لغة مهمة، تستحق الدراسة، تستحق المجهود اللي احنا عايزين نبذله. احنا طبعا مش هنعمل بقى يعني مجهود ما حصلش، لا، احنا هندرس، يعني احنا ان شاء الله بإذن الله اه هنشوف ازاي هندرس اللغة الانجليزية ديت ان شاء الله، وايه الصعوبات اللي فيها، ازاي نتغلب عليها، وهتلاقوا كل حاجة سهلة جدا، اسهل بكتير جدا مما تتخيل ان شاء الله بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.